كمزهم. رجع صعد لك واحد. سجلت انا. لا تبوك. معايا بس طيب. هاي امسك السين تعال خذها. خلنا نبقى هنا. جد هود استوى خلنا نبقى. صح؟ الكري! الكري يا ابي! باقي؟ بالغرفة المقابلة إذا bandage cancel ال first aid. حققني الشقي. ما عندي بعد. كيلو الحقني ب bandage heal. عندي هاك هاي heal، هاي هيلتين. الله. لا headshot body ها؟ وينه؟ اقول لك صاعد. ما صعدت. اقول لك الطابق الاول؟ هاي nade بفضل والله تفنش مو يمكن. انا شيلك. scope 4 حجي. اصبر لي لا يحمى علينا يقتلنا اثنين. من اليسار. اكل headshot مني كفو. انا وياك بالله انا. عادي. يمي كيلو. هذا بعد الخايس هنا بال VSS. هذا هي. هذا سوي damage. اخذ cover اخذ cover. لا حرام هيدشوتين فيرل. ما اعرف وين يدبني. والله حرام والله ما صاوي. روح له روح له روح له روح له knock knock راح يريفون هم اخر اثنين. شنو ماكو احد يمه. برا هياتها جت تركض ما راح افنش ما راح اقتلها. تعال finish هذا بوكسات تعال اركض جواي. لا يا الله تحت اقتلها. لا ما اقتلها ما اقتلها. اوفا اوفا اسمع تعال تعال تعال. تضربني انت تضربني. اوفا اوفا تضربني يا معود. تلي. القري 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 مكريهم يا ابوي اللي مكريهم بعد شنو شنو كم kill عندك؟ بايق من عندي 5 كيلات. لا لا دقيقة كم kill عندك؟